2.5 ساعة روحة، 2.5 ساعة جاية يوميا هاي. تازة وطرية. بقيان عنا وحدة زعتر، لنشوف من نصيب مين هي حتطلع. رجعت لكم اليوم بفيديو مميز كتير كتير. بآخر فيديو نزلت لكم إياه على القناة كان متواجد معي بالفيديو عم ببيع كعكات أو مثل ما بسموها كعكة بيروتية، فتواصل معي فاعل خير وحب إنه يقدم له مبادرة كتير كتير بسيطة، وطلب مني إنه أنا أنزل لعند هذا العم وأشتري منه الكعكات اللي هو ببيعه ونوزعهم مجانا. أنا هلأ حاليا رح أنزل عند مكان العم نفسه اللي هو متواجد بالشعلان ونشوفه إذا موجود ونشتري منه الكعكات كلياتهم اللي هو ببيعهم، نشوف قديش بيكون حقهم ونوزعهم مجانا على العالم. وحابة احكي شكرا من كل قلبي لفاعل الخير على المبادرة الحلوة اللي حب يقدمها. هو طلب مني انه انا ما اذكر اي معلومات عنه، بدي اقول له انه شكرا كثير كثير. هلا انتم ممكن تشوفوها انه هي مبادرة كثير بسيطة وصغيره، بس هي فعليا بتعمل فرق كثير كبير. بس اكيد قبل ما نبلش بهذا الفيديو بدي اياكم تحطوا لي like وتشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وتابعوني على حسابي الانستغرام والسناب شات بتلاقوهم تحت كمان بصندوق الوصف. واكيد اكيد ما تنسوا تروحوا تتابعونا على قناتنا الاساسية لحتى تشوفوا نحن هنيك شو بننزل. يعطيك العافية. هلا في عمو هون كبير بالعمر ببيع هيك كعكات محشيه، بيوقف بالعادة هون. بده شوي ليجي، ما بيجي بهالوقت والله. لسه ما اجى، يعني فكرته اجى وراح. لا ما بيجي لسه، لسه بده وقت؟ قديش تقريبا؟ ما بعرف، ما عندي علم. هلا انا سالت المحل اللي هو اللي عم بيوقف مواجهة بشكل يومي، حكى لي انه هو لحديت هلا ما شافه، فما بيعرف اذا اجى وراح، بس هو قال لي انه ما شافه. وبما انه كمان هلا الجو شوي برد وممكن تمطر، فما بنعرف اذا هو حينزل اليوم ولا لا. هلا انا حاعمل لي فتله هون بقلب سوق الشعلان، بركي كان مغير مكانه او موقف بمكان ثاني، ان شاء الله يا رب نلاقي. بعد ما استنينا تقريبا حوالي نص ساعة الحمد لله رب العالمين اجى العمو، كان متأخر شوي بالجاية بس الحمد لله المهم انه اجى. صباح الخير عمو. الله يعطيك الف عافية يا رب. تذكرتني؟ ايه يا عمو طبعا. هلا انا بعد ما صورت اخر فيديو عندك تواصل معي فاعل خير، شاف الفيديو وحب انه يقدم لك مبادرة كثير كثير صغيرة، وحب انه انا انزل اليوم لعندك ونشتري الكعكات اللي انت بتبيعهم بالنهار، وتحكي لي انت كم كعكة بتبيع تقريبا حوالي اليوم وقديش بكلفوا، وحب كمان انه هدول الكعكات نحن نوزعهم للعالم المحتاجة مجانا. فانت شو رايك بالفكرة؟ انا موافق طبعا، الله يجزيك. ما في عندك اي مشكلة بالتصوير اليوم؟ هلا بدي اياك اول شيء تحكي لي بشكل مبسط، انت كم كعكة بتبيع تقريبا باليوم؟ 40 45 50 حسب. من 40 ل 45. هلا انت هون حاطط كم وحده؟ هلا 2 4 6 8 10. واذا خلصوا بترجع بتجيب؟ لا خلص بس. اليوم إيه بس. اليوم انت عامل حسابك على 10؟ لا انا جبت معي الصبح. انت كنت الصبح 50، انا صرفتهم. تمام. جاي من دويلعة تقريبا. تمام. عباب توما، شارع بغداد، شارع العابد، على الصالحية، على الحمراء، على الموقف الرئيسي. هلا هون صرت بقى شي 8. حضرتك ساكن بجرمانة قلت لي؟ بكشكول. طيب هدول وقت بتعملهم وين بتعملهم؟ بالبيت؟ لا فرن، هو هذا بيخبز لنا بس. يعني الفرن معتمد. ثلاثة بنطلع، بيعمل مثلا باليوم نحن 150 كعكة لثلاثتنا. تمام. بنساعده فيهم طبعا نحن. حلو. وبنحاسبه بحقهم وبنطلع بنشتريهم على حسابنا، يعني لانه اللي بيبات نحن ما بنبيته، بنشتريه يعني خلص بنوزعه، ما يعني بس صار اللي يعني اخر النهار انت اذا زاد عندك ما بتاخذيهم لثاني يوم، ما بصير. بتوزعهم ببلاش. ما بصير خلص. الله يرزقك يا رب. الله يرزقك ويعطيك الف عافية. تمام. أهلا. طب انت تقريبا بدي اياك تعطيني هلا المبلغ اللي انت بتدفعه بالكعكات كلياته، قديش بتبيع تقريبا؟ 50 كعكه ب 250. معناتها انا رح اعطيك اول شغله سلم الامانة انه حق الكعكات، وبدي اياك انا وياك نفتل لحتى نوزع هدول الكعكات اذا ما عندك مشكلة. طبعا يا عمو ولو. هلا اول شغله هي الامانة، تاكد بس منهم. هلا هو ما حدد مبلغ لانه ما بيعرف انت قديش بتبيع باليوم. طيب معناتها هلا انت بدي اياك تعطيني انت على المصلحة هي شلون بتنادي شيء، بتحكي شيء، بتعمل طبعا شيء؟ نحن بننادي تازه يا كعكه بيروت، كعكه تركيه. تمام. تازه وطريه، تعي دوقي يا حبابي، الله. تعي يا غنوش. مصلحة. ايه. طيب معناتها بدي اياك تعلمني هلا المصلحة هي تبعيتك اليوم، لانه انا فيك تقول انه انا حبيع معك الكعكات اليوم لحتى باذن الله ندفعهم كلياتهم. قديش تقريبا بيطولوا معك لحتى تنفذ؟ هلا حسب تيسير الله، احيانا ساعة بيكونوا، احيانا بضل للست المساء يا عم. انت بضلك ممكن للمساء. يعني بدنا نبيعهم. هلا انت بضلك واقف ولا بتمشي؟ لا انا بمشي طبعا. هلا هون بس اجي خلص بوقف هون، هون الحمد لله شوي الوضع في حركة هون بالشعلان، الحمد لله رب العالمين. العالم هيك شوي. تمام الحمد لله رب العالمين. ايه الحمد لله. فباقي السوق لا والله تعبان يعني بصراحة. حتى بدي اياك تعلمني المصلحة على الاخر، يعني تنادي تشوف العالم، يعني حابة اعيش معك هاي الاجواء. طبعا. تفضل يا غنوج، تفضل يا حباب، تازة وطرية، تازة ومحشية، وإذا بدك ساعدة كمان للأفندية. أهلا وسهلا بالصبية، تازة وطرية كعكة بيروت ما بتندم، بتدوق مرة بتدوق 10 مرات. ها مرحبا يا حلوين، شو رأيكم تاكلوا اليوم كعكة؟ تحبوها؟ طيب شو بدكم إياها، محشية؟ محشية شوكولا. وأنت يا حلوة؟ كمان شوكولا. طيب معناتها عمو تعملنا اثنين محشيين شوكولا من بعد اذنك. يلا تكرم، هدول هدية من عند الصبية. شو اسمك انت يا حلو؟ علي. وانتي؟ يا عمري عاشت الاسامي. قديش عمرك انتي؟ 5. العمر كله ان شاء الله. وانت قديش عمرك؟ العمر كله ان شاء الله. حتى نوعية الشوكولا أنا بجيبها أحسن نوعية عمو. حتى نوعية الشوكولا أنت بتختارها أحسن إيه، نوعية. هلا في أنواع رخيصة أنا إيه، ما مزبوط. بجيبها، هاي تبع 20,000 أنا ما بجيبها. أي نوعية حضرتك بتجيب؟ أنا بجيب قريب من النوتيلا، حقها شيء 43,000 الكيلو. شو اسمها بتعرف؟ لا والله، بس هو كثير هذا يعني بيعطيني النوعية. نحن هاي المواد بنشتريها على حسابنا، الجبنة والشوكولا الله يرزقك يا رب. تفضل تفضل. صحة وهنا. bye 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 يا عمري. نوعية الجبنة اللي بتجيبها إيه، هي وين مو موجودة؟ بباب توما. إيه. بتجيبها دهن. إيه. انت بتجيب زعتر وجبنة؟ زعتر وجبنة وشوكولا، وهلا عم بيوصونا على اللبنة. على اللبنة. إيه. مطلوبة ولا؟ مطلوبة من اليوم، بلشت من اليوم الجو برد. كونه الجو برد شوي. الله زعتر بجيب العرجاوي. زعتر العرجاوي. نوعيات. حضرتك عندك اولاد عمو؟ عندي بنت وصبي. بنت وصبي، الله يخلي لك اياهم يا رب. هلا قررنا نحن شوي نغير شوي المكان، بنروح لهون على حديقة السبكي، كونه حديقة السبكي قريبة وممكن هنيك نبيع الكمية بشكل أسرع يعني. هلا نحن ما حنبعد كثير لبعيد، لأنه العم خبرني هون إنه هو عامل عملية بركبته، فما بيقدر يمشي مسافات كثير بعيدة، فنحن حنروح لهون بس على حديقة السبكي لحتى يكون هنيك في حركة ممكن تكون أكثر. هاي نحن بعذبنا كثير. بعذبك هذا الموضوع اليوم بلاش. اليوم الأنسة. شو بتحبيها؟ شو نوعها؟ هلا في زعتر قلت لي عمو، في شوكولا، في جبنة دهن. جبنة دهن. فأنت شو بتحبي؟ شوكولا. شوكولا؟ تكرمي. اثنين شوكولا؟ لا وحدة. وحدة شوكولا من بعد إذنك. عم تتعلم المصلحة عمو؟ والله لازم أتعلم المصلحة، لازم أعرف نادي هلا كمان. شو اسم قناتك؟ جلال وياسمين، وفي ياسمين غريبة، في عنا اثنين. ايه صح، بنصور كثير هنيك. يعني شغلتنا حلوة بس متعبة كثير. متعبة والله، الله يقويك ويعطيك ألف عافية. أنا إيدي هدول شققوا من الشمس، وقد ما بغسل كل يوم صار كل شيء بدي يغسل الواحد إيديه كذا. طب ليش ما حضرتك تحط كفوف، تحط شيء؟ ما حطيت، ما بالكفوف عم بيصيروا يعرقوا الإيدين. بيعرقوا كمان، بيتضايقوا أكثر. تفضلوا يا عمو. صحتين وهنا. هي سادة ما بتحب عمو محشية؟ شو حط لك بقى؟ ما حابب تكون محشية؟ شو بدك انت؟ الزعتر، حط لك زعتر، شو بدك؟ زعتر تكرم. لا الزعتر نحن مسويها بلا زيت. ايه زعتر بلا زيت، لانه هي دارجه بلبنان هي. تمام. الزعتر يمكن شفتيها المرة الماضية. ايه مزبوط شفناها. هي هاي الاكلة ببيروت يعني مبيعة مثل عم بقول لك شرب فنجان القهوة. لا بس ما شاء الله حتى هون مرغوبة. إيه أنا فكرتها والله ما كثير مرغوبة. بلش إلها سوق يعني. لا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. تفضل عمي. إن شاء الله صحة وهنا يا رب. طيب شو رأيك تعلمني هلا المصلحة، كوني أنا اليوم واقفة معك وعم بيع الكعكات مع بعض؟ تمام. شو رأيك هلا تساوي وحدة زعتر أو شوكولا أو كذا، واللي بمر بتعطي إياها؟ حلو ماشي تمام. انت بتفكوا من هون صح؟ ايوه تمام، فكي هي الربطه من هي او من فوق ما بيأثر، من هون اسهل لك. تمام تمام شيلي. ما شاء الله والله ممتازة. ايه لا الحمد لله، بقول لك ما مبين، وانا ما بحط بأكياس بس الهواء. من الهواء. ايه لا لا هيك احسن على فكرة مشان ما ينشفوا حتى. معناتها انا هلا كوني اليوم بقعت كعك ليوم كامل رح اعمل وحده زعتر ووحده شوكولا، كونها هي اكثر شيء مطلوبه يعني. هلا اول شيء لازم بس نمسح ايدينا. ايه مثل ما سمعتوا العم هون ما بيقدر يحط كفوف، لانه الكفوف لوقت طويل فعم تعمل له هون مشاكل بايده، فلهذا السبب هو ما بيحط كفوف. بس يعني غسيل دائما، دائما غسيل ودائما بالمحارم مشان نكون نظيف. نفتحها. اذا بدك تحطي الشوكولا. الشوكولا من هون والزعتر من هون. الزعتر من فوق. تمام، نعمل اول شيء زعتر. هلا شفتك بتعمل هون انت هيك شق أيوة، صغير. هيك شق صغير، مع ايدك السكين كثير. ايه تمام، بس هي هي. تمام، نفتحها هيك، نعمل هون شق كثير صغير هيك مثل الجيبه. حط بمقدار 4 ملاعق زعتر. وهي الزعتر هون بنحط مقدار 4 معالق. بسم الله. لأن الزبون ما يقول بخيل. لا وهي ما طيبة تكون ناشفة. تمام تمام. هلا بعد ما صار هلا بنحركها شوي. تمام، مثل ما شايفين صار الزعتر هون بالجيبه، فبنسكر هيك ونحرك. تمام صح عم بعمل انا؟ ممتاز. هلا شوفي عاد مين بدك، انت حرة التصرف. هاي صارت جاهزة. تمام، هي جاهزة، بنحطها هون هيك، ورح نحطها كمان. تسمح لي اخذ كيس؟ تفضلي. وهي الزعتر صارت جاهزة، نجهزها هون. هلا بدنا نساوي وحدة شوكولا. بعدي الكيس عنك مشان ما يضايقك. نحطه هون. تمام. قلت لي الشوكولا بنعمل لها فتحة من هون، صح؟ ايه، بس ديري بالك السكين كثير. ايه تمام. يعني إذا تبلشي فيها من فوق. من فوق أكثر، من هون؟ من هون. تمام. على حفرة يعني. ايوه هيك. إنه هاي الجهة ما بتنحشى. ايوه، بتضلها فاضية. نفتحها هيك وندهن الشوكولا هون. ريح لك فيها هيك. طب لازم وانا عم ساويها تقلي شو لازم نادي مشان بيع. نادي تازة يا كعك. تازة يا كعك، طيبة وطرية. حلوة لهالصبية. حلوة لهالصبية، الله. تقريبا حوالي المعلقتين شوكولا. ايه تمام، ندهنهم على الكامل، بس بدك تخليها على الطبلية أسهل لك مشان تمد معك الشوكولا. شو قلت لي؟ تازة وطرية، كعكة اسطنبولية. كعكة اسطنبولية. الله، لا تقولوا لي ضيعت كعك، صرت دغري دغري احترفت المصلحة. أنا ما عاد أشتغل إذا ما كانت. لا والله أنت الأساس عمو، الله يخلينا إياك يا رب. هلا هي الشوكولا هيك صارت، بس كمان بنسكرها. تمام. كمان رح نحطها هون بالكيس. هلا كثير بيرغبوا السادة، يعني في عالم ترغب ساده، اغلبه ساده. باب توما. يمكن بس الاولاد الصغار هيك اللي هلا في سائقين التكاسي، سائقين الشاحنات، هدول كله بحبها محشيه جبنه شوكولا. طيب شو رايك نعمل فتله ونيك على الحديقة والنادي كمان فرد مرة؟ تفضلي. تازه وطريه. لازم يروحوا الكعكات كلهم هلا، لازم يروحوا الكعكات دغري ما لا انت وراه بده ينزل. ما شاء الله، والله الله يعطيك العافية ويقويك. الله يسلمك. فيها وزن العربايه ولازم تضلكم هيك متوازنين فيها. مشوارنا 2.5 ساعتين روحة، 2.5 جاية يوميا. هي بتروح بحضرتك بالسرفيس؟ لا عرباية ما في. بتروح مشي؟ لك بتروح مشي من هون على البيت؟ هالفرن جنب البيت، ونحن بنروح 2.5 ساعتين مشي و2.5 ساعتين رجع مشي. الله يعطيك العافية ويقويك. والله مسافة شي 2.5 ساعتين مشي. 2.5 ساعتين مشي معيرة، أنا بالدقيقة عمو أبدا. ابنك يساعدك حدا؟ ما بخلي، أعوذ بالله، أنا بدي إياه يتعلم ويدرس، أنا مهندس اتصالات عمو. أنت حضرتك مهندس اتصالات. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا أولادي صغار، متزوج متأخر أنا عمو. أنت متجوز متأخر، أولادك صغار؟ لساتهم صف ثالث ورابع. ما شاء الله، الله يخلي لك إياهم يا رب. أنا بدي أخلي ابني يتعب هيك تعب ولا أعوذ بالله يا عم. والله يا جماعة الخير، مثل ما شايفين العم هون بيطلع من بكير كثير وبيروح تقريبا 2.5 ساعتين روحة مشي، ووقت بيرجع كمان بيمشيها مشي، لأنه مثل ما شايفين معه العرباية وما في أي وسيلة مواصلات بيقدر هو إنه ياخذها. وإجباري نحن بيعنا على الطريق يا شباب، نوصل لعندهم إذا بتحبوا مشان السيارة ضيقة بس. الله يعطيكم العافية يا رب. حابين اليوم نوزعكم هيك كعكة، بتحبها زعتر، شوكولا، جبنة، شوكولا، تكرم عينك. تفضل. الله يعطيكم ألف عافية، إن شاء الله صحة وهنا يا رب. محشية شوكولا، زعتر، جبنة، أنت اللي بتحبه كله موجود. شوكولا، تكرم عينك. معناتها لازم نساوي كمان دغري على السريع وحدة شوكولا. الحمد لله. الله يسلمك حبيبتي يا رب. هدول عند الصبايا. إن شاء الله صحة وهنا يا رب. صارت معلمة، شايفة؟ خلص دغري اتقنت المصلحة أنا. تفضل. الله يعطيكم ألف عافية، صحتين وهنا، شكرا. عامل لها فتحة بقلب المعلقة، والله فكرة غير شكل مشان ما تنشف الشوكولا وتضطر تقيم المعلقة وتحط المعلقة، هيك أحسن شيء. ما بفوت عليها غبرة، ما بفوت عليها. ومثل ما سمعتوا العم هون هو صح عنده ولد، بس هو ما بيحب إنه يخليه يجي يتعب، لأنه مثل ما شفتوا المصلحة عن جد كثير كثير صعبة، فهو دائما بيحب إنه ابنه يتعلم ويدرس ويكون مستقبله أحسن من هيك. جدا ابني وبنتي. الله يخلي لك إياه يا رب. عملية شو عم عامل؟ تبديل مفصل ورك. تبديل مفصل. مش كيف حاس حالك هلا؟ روماتيزم مفاصل انا. الله يشفيك ويعافيك. الحمد لله، بس الدكتور شوي طلع مو ظابط، سوالي قصر بالاجر. لا حول ولا قوة الا بالله. سوالي قصر فيها، فالقصر 2 سم. والله الله يكون بعونك، عن جد العرباية ثقيلة وبدها توازن. لا بدها توازن وبالهواء وبال هذا عم يسنونا شيء؟ يلا هلا خفيكي هون يعني. بتحبي تنزلي من هذا الشارع، ما عندي مشكلة. برأيي نضلنا واقفين شوي هون قدام الحديقة مشان ما تمشي حضرتك. أنا ما عندي مشكلة، تمام أعطيها. تاخذي كعكة؟ شو بدك إياها؟ ما في مشكلة، بلاش اليوم، بلاش اليوم. شو بدك إياها، شوكولا؟ ايه. بدك تحطي لها فوق الزعتر، هي سويتيها؟ لا في وحدة فاضية. والله تمام. هلا بيان عنا وحده شوكولا ووحده زعتر. تحبوا الزعتر؟ لا لا ما تحبي الزعتر انت؟ كمان قسمي لهم شوكولا. إياها بالنص. معناتها حنقسمها بالنص لانه نحن عاملين هي زعتر. والله طلعت الشوكولا مرغوبة اكثر من الزعتر يا عمو. الاولاد هيك كثير. تازه وطريه. بس اهم شيء السكين عمو كثير حده. ايه لا كثير حده. بلاش؟ بلاش اليوم. اليوم بلاش من عند الأمورة، على حابة توزع لكم بلاش. الله يخلينا اياك يا رب. يا والله بدك قصة انت. ما بتحبوا الزعتر؟ لا انا من انت من وين؟ انا حلب حيدرية. حبيبتي تشرفت فيكي. تفضلي. يسلم ايديك. صحة صحة وهنا. وعافية. bye bye. ادعوا لها للصبية. bye bye. والله يعني شوف الكمية ما شاء الله. إيه، الحمد اليوم الله طرح فيها البركة. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. بقيان عنا وحدة زعتر لنشوف من نصيب مين هي حتطلع. ايه ناطرين. طيب عمو انت قد ايش صار لك بهالمصلحة تقريبا؟ هلا انا جديد، صار لي شي 7 شهور تقريبا. شي 7 شهور إيه، بس انا بالمصلحة. كنت اشتغل فيها بلبنان. كنت انت بلبنان واجيت لهون جديد. تمام. شو كنت تشتغل قبلها؟ إيه، هلا انا كنت موظف سابقا من زمان يعني. تركت واشتغلت بمجال الكمبيوتر. تمام، مجال الكمبيوتر. الموبايلات. وصل لك بهي المصلحة تقريبا قرابة 7 شهور. إيه، هون بسوريا 7 شهور تقريبا. ما شاء الله. اول ما بلشت فيها بسوريا كان صعب علي كثير. كانت صعبة عليك؟ نفسيا. شيء جديد. نفسيا، لا انا مشتغل فيها ببيروت. بس هون بسوريا كانت نفسيا صعبة علي. ليش؟ ما سبحان الله. سبحان الله، انك يمكن متعود بمكان متعود وجيت هنيك مكان وهنيك ثاني. انه انت يعني هنيك غريب عن بلدك، ما عندك مشكلة. هون شوي هيك شوي صعبة. النظرة أحيانا، نظرة العالم لإلك هيك كمان شوي بتضايق. نحن في حساسية معينة، بس شوي شوي تعودنا. شوي شوي تعود. اي والله. صرت حبها كثير. الحمد لله رب يعني العالمين. ما بحب يوم عطل. والله ما شاء الله حضرتك ما في منك، روحك حلوة وقلبك طيب، الله يقويك يا رب ويرزقك، يعطيك العافية. إذا فيني أقدم لك هاي اليوم، الله يرزقك يا رب ويعطيك ألف عافية، إن شاء الله صحتين وهنا. هلا هيك عمو نحن خلصنا الكمية الحمد لله رب العالمين، ورب العالمين يسرها اليوم وخلصت الكمية بسرعة. شكرا لكم عن جد. أنا اللي بدي أشكرك من كل قلبي، شكرا لك أنك علمتني المصلحة هي وكنت معي اليوم وعذبتك معي كثير كثير. أنا دائما حاضر يعني أبدا. شو لك الله يخلينا إياك يا رب. هلا أنا بدي إياك تكتب رقم تليفونك للعالم هون، إذا حدا بيحب كمان يساعد بادر بأي شيء هون للعم، فبدي اياك تحكي لنا الرقم او تكتب لي رقمك لحتى انا احطه تحت بالفيديو مشان اي حدا بيحب أنا يساعد باي شيء. تمام، وخلي المساعد تكون عن طريقك. تمام، انا رح اروح هلا على السوبر ماركت اشتري لك الاغراض تبعات بكره مشان كمان يكون بكره مالك مقطوع، لانه اليوم ما شاء الله نفقنا الكمية. هلا انا حابة اقدم مني كمان مبادرة كثير كثير صغيرة، انه انا حفوت هلا على السوبر ماركت هون قريب لحتى اجيب له الاغراض كلياتها يلي بيحتاجهم العم لحتى بكره يقدر يستفتح فيهم. هو خبرني على كم غرض بيحتاجهم، فرح نفوت هلا مع بعض نحن وياكم وننقيهم ونجيب له اياهم. يعطيك العافية. هلا جاي اخذ من عندك كم غرض. هلا اول شيء في زعتر عرجاوي اخضر؟ في ايه؟ بدنا 2 لو سمحت. وكمان شوكولا تكون نوعيتها منيحة. طيب سبرين. هي نوعية جيدة صح؟ ايه. تمام. كمان في جبنة دهن كمان لو سمحت. شو عندك، شو النوعية اللي عندك إياها؟ نيو بارك. نيو بارك. تمام. وتعطيني كمان كيس محارم. تمام، الله يسلم ايديك يا رب. شكرا كثير، يعطيك العافية. شكرا. وهي هلا اشترينا الاغراض كلياتها اللي بيحتاجها العم، ان شاء الله يا رب ما نكون نقصنا شيء. هلا هو حكى لي انه اللبنة لسه ما منزلها يعني، فهلا حشوفه اذا بده بيحتاج لبنه كمان حنشتري له. طولت عليك؟ هلا انا ما عرفت انت بدك تنزل اللبنة ولا لسه؟ ما بعرف، لسه عم بفكر فيها. عم تفكر يعني نجيب لبنه ولا؟ لا خليها. خليها. هلا انا هون جبت لك، ما بعرف اذا هي نوعية الشوكولا ممتازة، سبرينج ممتازة الحمد لله، وزعتر الاخضر مثل ما حكيت لي، وجبنه الدهن. شكرا لك يا تفضل عمو. هيك والله والله انا اللي بدي اتشكرك. هلا انا اخذت رقم العم ابو سليم هون، هلا هو حاب انه انا ما اعرض الرقم تبعه على الشاشة، فانا اي حدا حابب يقدم له مساعدة لو انه شيء بسيط يتواصل معي على انستغرام، وباذن الله انا رح انزل اشوف هذا العم. عمو ابو سليم شكرا كثير كثير، عذبتك معي والله اليوم، ما تواخذني عذبتك معي ومشيتك. شكرا كثير كثير. امانه بتوصيني بشي عمو؟ شو بدك؟ الله يخلي لنا اياك يا رب. الله يخلي لنا اياك، شكرا كثير لك. bye bye عمو. bye bye. وهيك كان يومنا اليوم مع العم ابو سليم، اشتغلنا سوا وبعنا كل الكعكات سوا الحمد لله، فرحنا شوي الناس بالشارع وودعنا العم ابو سليم. اول شيء بدي اتشكر من قلبي فاعل الخير على المبادرة الحلوة البسيطة اللي هو حب يقدمها اليوم. انا بصراحة كثير كثير استمتعت بالفيديو اليوم، ان شاء الله يا رب تكونوا انتم كمان حبيتوا الفيديو واستمتعتوا فيه. بس قبل ما انهي معكم هذا الفيديو بدي اياكم تحطوا لي like وتشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وتتابعوني على حسابي الانستغرام والسناب شات بتلاقوهم تحت كمان بصندوق الوصف. وبدي اياكم انكم تتركوا دعوه حلوة للعم ابو سليم. بحبكم كثير كثير، وبشوفكم ان شاء الله بالفيديوهات الجاية. Bye bye.